السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوان تبارك الله عليكم وتحياتي لكم جميعا، ونتمنى إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة، وكنتم والطبيعات ديالكم والعائلات ديالكم. اليوم غادي نتكلموا على واحد المشكل اللي كيوقعوا فيه العديد من المربين، وكذلك أنا من ضمنهم. اللي خصو دايما الإنسان يرد ليه البال، لأنه من بين المشاكل اللي كتأثر في الإنتاج وكتجعلنا حنا كمربين اللي كنتسناو يكون عندنا موسم ناجح، فكنلقاو هاد المشاكل في الريفاج من حين لآخر. على هو ملي كنلقاو في بعض الأحيان كنلقاو البيض الفرخ كامل ولكن مات في البيضة، يعني كيكون ميت في النهار الاخراني ديالو نورمالمون فاش خصو يخرج، لكنه وجد صعوبة انه يخرج من البيضة. فبعض الاحيان كنحكموا مباشرة كنقولوا بان راه هنالك مرض ما مر من الانثى للجنين، ولكن ما كنفكروش في واحد المسألة اللي هي سهلة وكنقدروا نتحكموا فيها، وكنقدروا نبدلوها ونغيروها. غير مسائل اللي هي سهله ومسائل اللي هي كتواجد عند اي مربي ديال التربيه كيدير تربيه الطيور. اذا من بين المسائل والمشاكل اللي كتؤدي لهذا المشكل انه الجنين كيكون مكتمل في البيضه ديالو وما كيخرجش، ألا وهو الرطوبة. الرطوبة الإخوان ضروري خاصنا نردو لها البال، خاصة في هاد فصل الصيف ملي كيدخل وكتبدا الحرارة، فخاصنا نردو البال. فبزاف ديال الإخوان في هاد الأيام كما كتعرفوا لأن كاين واحد الموجة ديال الحرارة كبيرة، فكاينه واحد لا ديفيرونس ديال الرطوبة، لأن النهار كيتبدل الصباح بالنهار كتلقى الحرارة، خاصة حنا في المدن الداخلية اللي كتكون حرارة مرتفعة فيها. إذا كتكون بالنهار حرارة، ولكن بالليل كيعاود يبرد الجو، دونك كاين واحد التغيير مفاجئ ديال الحرارة وكذلك تغيير ديال الرطوبة. إذا خصنا حنا كنكونوا مراقبين البيض ديالنا، البيض ديال الفراخ حتى كيقربوا يخرجوا، لان باش دائما ماشي تبدا تطلع عليه كل خطره، غير هو تدير واحد بروغرام ديالك انك تبقى 3 ايام قبل، واحد 6 ايام قبل، بحال هكا تطلع عليه ياك ما ميت، ياك ما طاريه شي حاجه في البيض لداخل، ياك ما فهمتي، ضروري. اذا كانت الرطوبه حنا كنت تكلمت عليها في الفيديو السابق، الرطوبة الممتازة والجيدة للفقس ديال البيض وسهولة خروج الجنين من البيضة هو ما بين 60 و 70%. بين 60 و 70%. إلا ما كانش عندك واحد ريغيلاتور ديال ليميديتي، فما تقدرش توفرها للطيور داخل الغرفة ديالك. إذا أنا كندير بعض الحلول اللي هي عملية كتعطي نتائج الحمد لله، لأن كان طرا لي هذا المشكل هذا في شهر 4 شهر ابريل، وماتوا لي طيور ما رديتش لهم، ما كنتش مسالي، ما رديتش لهم الباب، كنتسناهم يخرجوا ولكن ما خرجوش، وضاعوا لي بعض الاعشاش فيهم طيور ضاعوا بهذه الطريقه. وانا ديجا كنت الطيور ديالي ما بهم حتى شي حاجه، وبقى كانوا نقولوا بورتور، حيدنا ديك لا بوسيبيليتي ديكونوا بورتور ديال شي مالادي ودوزو لا مالادي للطيور، ولكن هادو الفراخ ماتوا النهار الاخراني، يعني باغيين يخرجوا من البيضه ولكن ما تمكنوش. اذا علاش ما تمكنوش؟ لقاو القشره ديال البيضه لقاوها قاصحه بزاف. الكالسيوم انا عارف النسبه ديال الكالسيوم اللي كنعطي للطيور وما خرجتش انا بالنسبه يكون الكالسيوم، ولذا كثرت الكالسيوم ودار لهم هذا المشكل هذا. اذا المشكل هو ديال الرطوبه،
فارتأيت وبغيت نبارطاجي معكم الحلول اللي كندير. اولا خصنا نعرفوا بان الا كانت الرطوبه كثيره بزاف حتى 70% فكيموت الجنين كذلك داخل البيضه. علاش؟ ماشي حيت ما قدرش يخرج، ولكن كيموت هو قبل، حيت كتبقى هذيك كثرت ليميديتي كتجعل البيضه كتخسر من الداخل، كتخسر الداخل، كتولي ايميد، كتولي فيها الماء بزاف. اذا الا كانت ليميديتي كبيره او لا الا كانت ليميديتي قليله بزاف قل من 30% او لا 40% فكتاثر كذلك على الطيور، على البيض. الا كانت ليميديتي هابطه بزاف فكتكون البيضه قاصحه، القشره ديال البيضه كتكون قاصحه، فما كتمكنش الفراخ باش يخرجوا، باش يتقيدوا ديك التقيبه الاولانيه باش يخرجوا من البيضه. فكنلقاو في بعض الاحيان كنلقاو انه دار ديك التقيبه ولكن ما قدرش يكمل حتى الانثى مع التجربه ما كتكونش عندها، كتكون بكريه مثل العام ما كتقدرش انها تخرج، تعاون الطائر انه يخرج من البيضه. درنا حلول، عاونا شي وحدين خرجناهم من البيضه، ولكن ما يتمكنش تبقى انت حاضر هذاك البيض. دونك الحلول العمليه اللي كندير هو انه قبل 3 ايام قبل الفقس ديال البيض فكنهز هذا البيض هذا وكنغطسو في هذا الماء، جباليه كندير فيها الماء وكنغطس فيها البيض، باش نيميديفيه واحد شويه. هذا حل من الحلول. كنيميديفي كنغطس البيضه بحال هكا، وكان قبل ما نغطسو نحطو البيض في الماء ضروري خاصنا نفيريفيو كما تكون فيه شي تقيبه ولا شي حاجه باش ما يدخلش لنا البيض لداخل ديال ما نبقاوش بزاف، فكنغطسوه وكنرجعوه. هادشي كنديروه 3 ايام قبل الفقس ديال البيض، ولكن 3 ايام يومين ونهار قبل، يعني باش دائما باش البيض يكون ايميديفي. فهذا حل من الحلول. كذلك هنالك حل اخر. الحل الاخر هو انه نعطيو الانثى انها تدوش هذيك 3 ايام اللي قبل الفقاس ديال البيض، فكنعطيو الانثى انها تدوش. من بعد ملي كتسرد راسها كتمشي كتبغي تحضن هذوك الفراء داك البيض كتيميديفيه هي راسها. دونك ما غاديش نحتاجو، مازال ما نحتاجوش باش نهزو البيض ونغامرو به انه نبدا نلوحو في الماء. حتى هاد العمليه انا كنديرهم بجوج. فالعمليه الاخرى اللي ممكن انك تزيد من ليميديتي شويه عندك في المحل في الغرفه، هو انه تجيب واحد البوكال، واحد البانيو بحال هكا، يكون صغير ولا يكون كبير، المهم كما كان، خاصه الا كانت عندك الحراره كثيره في الغرفه. يعني كتجيب هذاك البوكال وكتخليه هذيك الحراره اللي عندك في الغرفه، فهي كتسخن هذاك الماء. ملي كيسخن الماء كيطلع البخار، فما كيطلعش داك البخار اللي غادي يبقى يبان لينا، ولكن هو راه كيميديفي لاغ في لاشومبر. كون متاكد بانك راه بهاد الطريقه راه كتطلع شويه د ليميديتي في لاشومبر. ولكن هاد الحلول اللي قلتهم 3 فضروري اننا نستعملوهم 3 بهم باش اولا بالنسبه لهذا البوكال كيبقى دائما عندك هنا وكتجددو خاصه في وقت الصيف، فكيمتص هذيك الحراره وكيرطب شويه الهواء داخل الغرفه ديالك. بالنسبه للتبليل، هذاك تبليل البيض في الاخذ ديالو من العش والتبليل ديالو حتى هي مزيانه. عاوتاني انك كتعطي الانثى تدوش مزيان، فهادو كاملين
كون متاكد بان الا كنتي كديرهم ما غتلقاش هذا المشكل ديال عدم تفقيس البيض رغم اكتمال النمو ديال الجنين. اذا هذا ما كان الاخوان، ونبارطاجيو معكم هذه المعلومه هذه، نتمنى ان شاء الله تفيدكم، وتبارك الله عليكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.